بين المغرب بأنه كله فاسد من ألفه إلى يائه، ما كاينش واحد نقي في هذه البلاد. درنا مجموعة تاع القوانين، قال لك لا ما درتوا والو. درنا قانون غسل الأموال، درنا قانون إحداث السجل العمومي المستفيدين فيه من الأشخاص الاعتباريين، درنا نصوص قانون المسطرة الجنائية، ودرنا مجموعة ديال تعزيز الضمانات إلى آخره في الآليات، درنا كذلك حماية حقوق الضحايا وكذلك الاستراتيجية الوطنية للوقاية من الفساد إلى غير ذلك. وكنسمع 50 مليار هنا، 60 مليار هنا، 70 مليار. مزيان، اعطيني شكون فين كاينين. هذه مؤسسه، هذه دوله، اعطيني فين هاد 50 مليار كاينه، نمشي نعتقل الناس ديالها، نطلب من النيابة العامة تمشي تعتقلهم. اما غير اللوح الكلاب، 50 مليار، الفساد كذا، البرلمان فاسد، الحكومة فاسد، شكون اللي يلقي؟ هذا اللي كيهضر بوحدو يوري لي فين كاينين. الا بغيت تهمش واحد بالفساد، هذه راه جريمة، بحال كنقول له قتلتي، بحال كنقول له سرقتي. سيحدد فين واش من تاريخ وفين كاينه وكيفاش كاينه ودار. واش العدل الوطني ما كيديرش شغله؟ راه كيدير شغله. النيابة العامة كتابع، ما خلات حتى واحد. وحددوا لنا غير نجيو ندير.